مرحبا. اجتني اسئله كتير انه شلون عم يعملوا الموسيقيين هاي الفيديوهات اللي بيكون فيها مالتي سكرين، بيكون كل موسيقى عم يعمل فيديو من بيته وبعدين بيعملوا فيديو مع بعض بيتشاركوا وبيعملوا موسيقى مع بعض. فانا بهالفيديو حجاوبكم على اسئلتكم. معكم اياس اليماني بمايسترو. هلا لجاوبكم في شقين، في شق تقني وشق الموسيقي، والاثنين سألتوا عنهم. الشق التقني في طريقتين لتعمل هاي الفيديوهات. بالطريقتين طبعا الموسيقيين بيسجلوا الفيديوهات، ولكن بالطريقة الأولى اللي هي بيقولوا لها بلاي باك ما بيستعملوا الصوت اللي بيسجلوه، بالطريقة الثانية بيستعملوا الصوت اللي عم يسجلوه. بالطريقة الأولى بيستعملوا موسيقى سجلوها قبل باستوديو أو بمكان محترف، بيكون فيه عزل، بيكون ما فيه ضجيج، بيكون نوعية ميكروفونات منيحة. بعدين بيعزفوا مع هاي الموسيقى وبيحطوا صورتهم فعليا أو الفيديوهات بدون صوت على الصوت المسجل سابقا. وأنا آسف إنه هاي المعلومة حتزعج البعض، ولكن هاي الفيديوهات الحلوة اللي عم نشوفها اللي بيكون فيها 70 و60 موسيقى عم يعزفوا مع بعض حوالين العالم، هاي الفيديوهات ما أنا مسجلة لايف، هي مسجلة على بس بلاي باك، يعني الموسيقى مسجلة سابقا وهن حطوا صورتهم عليها. لأنه مثل ما حكينا لما تسجل أنت ببيتك هاي الموسيقى وبيكون في عندك عدد من الطبقات كبير، فبيكون كل فيديو في معه كمية من الهاش أو الوايت نويز أو شوية ضجيج، هي أصوات الاي سي مثلا، أو صوت سيارة مارقة، أو صوت ضجيج جيران، أو أي شيء تاني، أو مروحة. فمرة عن مرة هذا الضجيج بيصير كتير صوته عالي وما بيعود فيك تستعمل الموسيقى أصلا. ولذلك بيستعملوا طريقة البلاي باك. طريقة البلاي باك كمان تستعمل حتى بالحفلات، يعني أحيانا مثلا بالحفلات اللي فيها شو اللي بيكون مثلا اللي عم يغني عم يرقص أو عم يركض، بيطلع صوت نفسه إذا عم يركض على الميكروفون، أو أحيانا ما بيعرف يغني إذا عم يرقص، فبيستعملوا موسيقى مسجلة سابقا. أو بيستعملوها إذا في مثلا حفل كبير مثل افتتاح ملعب أو شيء، نحن هون ما فينا نسحق إنه تكون ما في هواء يفوت على الميكروفونات أو يطلع شيء خطأ تقني، فبيستعملوا دائما موسيقى مسجلة سابقا. الطريقة الثانية هي ببساطة بيقولوا لها layers أو طبقات، يعني كل موسيقي بيسجل صوت وبيبعته للموسيقي الثاني، الموسيقي الثاني بيسجل طبقة ثانية، بعدين بيبعتوا طبقتين للموسيقي الثالث بيسجل الطبقة الثالثة، بيبعتوا 3 طبقات وهكذا. الشق الموسيقي اللي حبيتوا تسألوا عنه، شو ترتيب التسجيل، يعني شو بسجل، أي آلة بسجلها أول، هل في طريقة معينة سجل فيها، هل في أسلوب حتى تصير الأمور. طبعا هاي الأسئلة اجتني لأنه أنا عملت مع القطر في الهارمونيك، عملوا مبادرة سموها ستي هوم وخليك بالبيت، وطلبوا مني أعمل لهم فيديو أنا بالبيت عن يكون موسيقى عربية، وعملته وشاركته، والناس سألتني شلون عملته بالبيت. هلأ أول شيء بنصح فيه انه يكون تستعملوا الهيدفون، نستعمل الهيدفون ونحط السرعة المطلوبة. للي ما بيعرف الموسيقى، المترونوم اللي حنشغله على الهيدفون هو مثل بيعطيك إشارة لسرعة الغنية. يعني مثلا إذا كانت سرعة الأغنية 60، فهو بيعطيك كل ثانية كليك بإذنك حتى تعرف قديش السرعة، فبيعطيك كليك كليك كليك، انت على الاذن بتصير تعرف سرعه الغنيه. بنحط الهيدفون وما بنحط الطرفين، بنفتح اذن وبنخلي اذن مشان نقدر من الاذن المفتوحه نسمع حالنا اذا عم نغني او آلتنا، ومن الهيدفون بنسمع الكليك. بعدين اكيد بنصح سجل الالات الايقاعيه، لانه هي الات منا اصواتها منا مد، يعني اصواتها بتكون دقيقه وسريعه. بعدها بنسجل عادة الدبل بيس،
لأنه بيكون في علاقة دائما بين الدبل بيس والبركشن، هن مع بعض بيمسكوا الجروف. بعدين بنسجل البيانو أو الجيتار الإلكتريك حسب نوع الموسيقى المكتوبة أو طريقة الموسيقى المكتوبة. بعدها كمان ممكن نسجل إما براس إذا الموسيقى كانت جازي أكتر، أو ممكن نسجل السترينجز إذا كانت الموسيقى على كلاسيك أكتر. بعدها ممكن نسجل آلات النفخ، وأخيرا نسجل الصوت الميلودي أو صوت السولو اللي هو ممكن يكون غناء أو آلة سولو أو أي آلة تانية. وهلأ رح ورجيكم شلون عملت الغنية اللي سألتوني عنها. حورجيكم بشكل موجز سريع يعني مشان نطول عليكم، وحتعرفوا شو اللي كنت عم بقصد فيه ترتيب التسجيل هذا. في طريقتين نسجل فيها الفيديوهات. في بروجرام اسمه أكابيلا، هذا اللي عم تشوفوه هلا. هو ابليكيشن على التليفون، هذا سهل كتير وبأي تليفون ممكن يكون موجود. بيعملكم مثل ما شايفين هون الديفيجن 4 شاشات أو 5 شاشات إذا اشتريتوا النسخة البرو. هاي الطريقة الأسهل، بتوقع أسهل لكل الناس. وفي الطريقة اللي بيكون شكلها أحلى بس هي أصعب شوي، اللي هو البروجرامات مثل اي موفي وفاينل كات برو مثل اللي بيستعملوا أنا. هلأ برجيكم جهزت السيشن. هذا السيشن اللي سجلت فيه الغنية اللي سألتوني عنها. حافتح لكم السيشن. الغنية معمولة ب6 لايرات، 1 2 3 4 5 و6. ومثل ما قلت لكم أنا سجلت أول شيء البيس، هذا الصوت. بعدين سجلت أصوات مرافقة اللي هي صوت التشيلو، صوت الفيولا، الكمانجة الثانية، الكمانجة الأولى والسولو. مشان أقدر طلع صوت البيس استعملت إلكتريك فايلن، وعملتها أوكتاف أوطى. وهي الكمانجة الكهرباء هي اللي عندي 5 strings، فهتسمعوا صوت البيس هيك حيكون. بعدين زدت عليها أدوار الكمانجة، أدوار الفيولا والتشيلو اللي هي أدوار مرافقة بتسمعوها هلأ. هلا بنسمع دور الكمانجة الثاني، فيه لحن ثانوي يعني لحن ثاني سجلته بعدهم. وهون سجلت دور الكمان الأول اللي هو بيدعم اللحن الأساسي. وهلا حافتح لكم الصوت الميلودي الأخير اللي هو صوت آلة بيشبه صوت الربابة. هي آلة الكمانجة اللي بيستعملوها بالبحر الأسود ودول البلقان، اللي هي الآلة. هي باختصار الطريقة اللي استعملتها. هلا انتو فيكن تسجلوا بأي طريقة بتحبوه، بس انا طبعا عم بقترح اسهل طريقة والطريقة المستعملة عالميا لتسجيل هيك امور، لانه بتتفادوا فيها كثير اخطاء. بتمنى هذا الفيديو يكون جاوب على اسئلتكم، واذا في اي شيء ما كان واضح انا بكل سرور برد عليكم بجاوبكم على النقطة اللي ما كانت واضحة. طبعا اذا في عندكم اي اسئله للمستقبل رجاء حطوا لي اياها بالكومنت، وانا اكيد بعملكم عنها فيديوهات. ان شاء الله لقيتوا هذا الفيديو ممتع. بليز لايك شير سبسكرايب اذا حبيتوا هذا الفيديو،
وانتظرونا بالحلقات المستقبلية، وأكيد شوفوا الحلقات اللي مرقت. كان معكم إياس اليماني بمايسترو. سلامات.